السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نخدمو ليكزامان ديال كونترول جيستيون سيسيون اوردينير 2016 بروفيسور مسيو مسعودي. Alors, غنبداو على بركة الله. Une entreprise fabrique de produits P1 et P2 à partir de deux matières premières uniques, à partir d'une matière première unique, et traitée successivement dans deux ateliers, usinage, montage. Les coûts de production de chaque produit comprennent des charges directes, matière première et main-d'œuvre directe, et une quote-part des charges indirectes de chaque atelier. Il y en a deux ateliers, au prorata des unités d'œuvre utilisées, le kilogramme de matière première pour le centre usinage et l'heure de main-d'œuvre directe pour le centre montage. Un budget de production a été établi pour le mois de janvier sur la base de 180 articles P1 et 180 articles de P2. يعني هنا la production normale فيها جوج ديال les éléments différents. 180 produits P1 180 produits P2. وهذا البيدجي كنعرفوا ديما بلي le budget est établi toujours sur la base de la production normale. 180 produits P1 280 produits P2. وهذا البيدجي فيها 5300 درهم. هاد 5300 درهم فيها 3000 ديال لي شارج ديريكت، 2300 ديال لي شارج انديريكت. بالنسبه ل 3000 درهم ديال لي شارج ديريكت كتنقسم 2000 ديال الماتير بروميير، 1000 ديال يعني لو كو توتال كنهضروا على لو كو توتال ديال الماتير بروميير 2000، لو كو توتال ديال المان دوفر 1000. وبالنسبه لي شارج انديريكت لو كو توتال ديال 1800 ديال بي 1 و 280 ديال برودوي جوج ديال السونتر اوزيناج هو 800، لو كو توتال ديال السونتر مونتاج هو 1500. لا غام دوزيناج بريفوا يعني هاد لا غام دوزيناج كتقول لنا بلي شاك في لي بريفيزيون توجور شاك برودوي بي 1 كيستهلك لنا 2 كيلوغرام ديال الماتير بروميير، و شاك برودوي بي 2 كيستهلك لنا 0.5 كيلوغرام ديال الماتير بروميير. لا كادونس نورمال دو مونتاج يعني هنا في السونتر مونتاج كيقول لنا بلي ساعه واحده ممكن نصنعوا فيها 6 ديال لي برودوي بي 1 ولا 4 ديال لي برودوي بي 2. يعني هنا كنفهموا باللي ساعه ممكن نصنعوا فيها 6 ديال لي برودوي بي 1، الوغ ان برودوي بي 1 كنصنعوه في سدس ديال الساعه، وممكن نصنعوا فيها 4 ديال لي برودوي بي 2. يعني ان سول برودوي بي 2 ممكن نصنعوه في الربع ديال الساعه، حيت هنا قال لنا 1 heure pour ces produits P1, 1 heure pour 4 produits P2. Alors un produit P1 ممكن نصنعوه في السدس ديال الساعه، 1 على 6 heures. و ان برودوي بي 2 ممكن نصنعوه في الربع ديال الساعه. Alors مزيان. Les charges considérées comme fixes sont évaluées à 300 pour le centre usinage. يعني من ضمن هاد لي شارج ديال اليوزيناج فيهم 300 ديال لي شارج فيكس، حيت هادو راه التوتال كيف ما قلنا ديجا 5300 راه لي شارج توتال لو كو دو برودكسيون توتال، وهاد 800 سون دي هاد 2300 سون دي شارج انديريكت توتال، 800 شارج انديريكت توتال ديال اليوزيناج، 1500 شارج انديريكت توتال ديال مونتاج. هاد 300 راه داخله في هاد 800. وبالنسبه للسونتر مونتاج 800 هما لي شارج فيكس ديالو، هاد 800 داخله في هاد 1500. بون pour la même période يعني هنا غندخل في لي رياليزاسيون لي شارج ريال سو سون شيفري 4886 درهم سو ديكومبوز كوم سوي. شارج ديريكت 2730 فيهم 2730 توتال، فيهم ماتير بروميير 1890 بلس 840 ديال مان دوفر ديريكت، وشارج انديريكت فيهم 2156 فيهم 756 ديال ليزيناج و 1400 ديال المونتاج. لا برودكسيون ريال يعني ريالمون برودوينا صنعنا 120 برودوي بي 1 وصنعنا 240 برودوي
بي جوج. ولكن هنا برودوي 120 برودوي بي ان نيسيسيتون 260 كيلوغرام ديال الماتيغ بروميير و15 ساعه. بالنسبه ل 240 برودوي بي جوج نيسيسيتون 160 كيلوغرام دو ماتيغ بروميير و 55 ساعه. الوغ اول حاجه في هذا الفيديو غادي نبداو بلو كالكول دي زيكار سور ماتيغ بروميير. يعني بالنسبه لي زيكار الاخرين غنديرو دي فيديو اخرين باش نكالكوليو لي زوتر زيكار. الوغ غنبداو بالماتيغ ليكار سور ماتيغ بروميير باش غادي نبداو. الوغ اول حاجه طابلو في الطابلو ديال لي زيكار، طابلو ديال لي زيكار كنرسمو طابلو ديال زيكار لي رياليزاسيون، هنا لي بريفيزيون، هنا لي كونتيتي، هنا لي رياليزاسيون لو بري unitaire، هنا لو كو. الو دابا هذا هو الطابلو هنا ليكار. الو اول حاجه كنبداو بلي بريفيزيون في الطابلو ديال لي زيكار، كنبداو بلي بريفيزيون. خصنا نلقاو اول حاجه هي لا كونتيتي بريتابلي. لا كونتيتي بريتابلي اشنو عطانا في لي بريفيزيون؟ لا كونتيتي بريتابلي ديال الماتيغ بروميير. قال لنا لا غام ديزيوناج بريفوا 2 كيلوغرام ديال الماتيغ بروميير بور ان ارتيكل بي 1 و 0.5 كيلوغرام بور ان ارتيكل بي جوج. يعني ان ارتيكل بي 1 كيستهلك ليا يعني كونتيتي بار ان برودوي. ان ارتيكل بي 1 كيستهلك ليا 2 كيلوغرام. ان ارتيكل بي جوج كيستهلك ليا 0.5 كيلوغرام. مي شحال برودوي غيالمون صنعت؟ حيت ملي كنبغيو نكالكوليو لي زيكار راه لي بريفيزيون ديال لا برودكسيون ريال، حيت هادو اللي تعطاو لينا كاملين سون دي بريفيزيون ديال لا برودكسيون نورمال ديال 180 برودوي، ديال 180 برودوي بي 1 و 280 برودوي بي جوج. مي حنا شحال صنعنا غيالمون؟ صنعنا 120 برودوي بي 1 و 240 برودوي بي جوج. يعني هاد لي بريفيزيون كنادابتيوهم لا برودكسيون ريال. الو هنا برودوي بي 1 كنديرو 120، يعني كنديرو هنا لا برودكسيون ريال. برودوي بي جوج 240. الو هنا ممكن نكالكولي لا كونتيتي بريتابلي. لا كونتيتي بريتابلي ديال بي 1 هي 2 فوا 120، يعني حتى برودوي كيستهلك ليا 2، الوغ 120 غتستهلك ليا 2 فوا 120. بالنسبه لبي جوج شاك برودوي كيستهلك ليا 0.5، الوغ 240 برودوي غتستهلك ليا 0.5 فوا 240 هي 120. الوغ لا كونتيتي بريتابلي يساوي 120 زائد 240، حيت لا ميم ماتيغ بروميير باش كيتصنعوا بجوج. الوغ غنجمعوا توتال ديال الماتيغ بروميير اللي كيستهلكوا لينا كاملين بجوجهم، الوغ هي 360. لا كونتيتي بريتابلي هي 360. دابا لو بري بريتابلي كيفاش غادي نلقاو لو بري بريتابلي؟ ما عطاناش هنا لو بري يونيتير في لي دوني، الا قلبنا ما عطاناش لو بري يونيتير ديال الكيلوغرام واحد، عطانا غير شحال كيستهلك لنا واحد البرودوي من الكيلوغرام. استعملنا ديجا هاد لا دوني. باش نلقاو البري يونيتير شنو قال لي هنا؟ قال لنا لي بودجيس ايتابلي سور لا باز دو 180 برودوي بي 1 et 280 برودوي بي جوج. الوغ بي 1 بي 1 بي جوج. بي 1 صنعنا 180 برودوي، بي جوج صنعنا 280 برودوي. هذه هي لا برودكسيون نورمال، لا برودكسيون نورمال. فوالا لا برودكسيون نورمال. هاد 2000 غنمشيو لي دوني. قال لنا الماتيغ بروميير 2000 درهم. 2000 درهم راه ديال 180 زائد 180 ديال بي 1 و 280 ديال بي جوج كاملين بجوجهم. هاد التوتال ديال لي برودوي استهلكوا لنا 2000 درهم. 2000 درهم كاملين. ولكن شحال من كيلوغرام استهلكوا لينا؟ باش نعرفوا
شحال من كيلوغرام شرينا بالضبط بهاد 2000 درهم باش نلقاو لو كو لو بري يونيتير لو كو يونيتير. الوغ قلنا هنا ليزوناج كيقول لنا بلي شاك برودوي كيستهلك كاين لنا 2 كيلوغرام ديال الماتيغ بروميير او المونتاج او برودوي جوج كيستهلك كاين 0.5 ديال الماتيغ بروميير. الوغ لي برودوي كاملين كيستهلكوا لينا بالنسبه ل بي 1 كيستهلك لينا 180 فوا جوج. هذه هي لا كونتيتي بريتابلي ديال لا برودكسيون نورمال ديال ادابتي ديال لا برودكسيون نورمال. الوغ بالنسبه للبرودوي جوج توتال ديالو كيستهلك ليا 280 فوا 0.5. دابا ممكن ليا نعرف لا كونتيتي هي 360 زائد 140. هذه اللي شريت بالضبط. برودوي بي 1 استهلك ليا 360 توتال ديال بي 1 180 برودوي ديال بي 1 استهلكوا ليا 360 كيلوغرام. توتال ديال بي جوج اللي هو 280 استهلكوا ليا 140 كيلوغرام. الوغ توتال ديال لي برودوي استهلكوا ليا 500 كيلوغرام. الوغ هاد 2000 درهم شريت بها 500 كيلوغرام. 2000 درهم شريت بها 500 كيلوغرام. الوغ لو بري يونيتير هو 2000 درهم مقسومه على 500 كيلوغرام كيعطيني 4 اللي هو لو كو بريتابلي يونيتير ولا لو بري بريتابلي كيف ما كنسميوه لو بري بريتابلي. الوغ هنا لو بري بريتابلي هو 4. دابا غادي نمشيو لي رياليزاسيون. نمشيو لي رياليزاسيون. قال لنا هنا عطانا لي شارج ديال الماتيغ بروميير. نمشيو لي شارج ديريكت. ماتيغ بروميير فيهم 1890. الو عطانا لي شارج ديال الماتيغ بروميير فيهم 1890. شحال برودوي بي 1 صنعنا يعني هادو لي دوني اخرين ما عندهمش علاقه بلي ماتيغ بروميير ديال لي شارج ديريكت. غنمشيو لهنا لا برودكسيون ريال نو سيليف كا 120 ديال بي 1 نيسيسيتون 260 كيلوغرام. بي 1 كيستهلك لنا لا كونتيتي ريال ديال بي 1 260 كيلوغرام. يعني بي 1 كيستهلك لي عطاوني هنا التوتال ماشي بحال لي بريفيزيون عطاني شحال كيستهلك واحد البرودوي. ولا كونتيتي ريال ديال بي جوج 160 كيلوغرام نفس الشيء 160 كيلوغرام. الوغ لا كونتيتي ريال توتال هي 160 هي 260 زائد 160 كتعطيني 420. الوغ لا كونتيتي ريال هي 420. ولو كو ريال راه عطاه ليا ديجا هنا ما كنلقاوش فيه مشكل. عطاني لو كو ريال كنمشي للماتيغ بروميير فيه 1890 1890. الوغ باش نلقى لو بري ريال هو 1890 مقسومه على لا كونتيتي حيت 1890 شرينا به 420 يعني شحال الثمن ديال الكيلوغرام هو 4.5. وهنا باش نلقاو لو كو توتال هو 360 فوا 4. الوغ لي كا جلوبال هو 1890 ناقص 1440. لي كا جلوبال هو 450. لي كا جلوبال جاوبنا دابا على السؤال المهم. لي كا جلوبال 450. الوغ دابا لا فارياسيون دي كونتيتي. لا فارياسيون دي كونتيتي هي 420 ناقص 360. لا فارياسيون دي بري هي 4.5 ناقص 4. دابا غنديرو لاناليز دي زيكار. لاناليز دي زيكار اول حاجه كنبداو بها ليكار سور كونتيتي.
l'écart sur quantité هي la variation des prix l'écart sur quantité هي la variation des quantités اللي هي 60 fois la variation des quantités fois le prix préétabli fois 4 le prix préétabli ها هو 4 60 fois 4 هو 240 l'écart sur prix يساوي la variation des prix اللي هي 0.5 هي la variation des prix fois la variation des prix fois la quantité réelle la quantité réelle اللي هي 420 هنا يساوي 420 هنا alors l'écart sur prix يساوي la variation des prix fois la quantité réelle اللي هي 420 يعطيني 210 alors كنديروا الفيريفيكاسيون l'écart global يساوي 240 زائد 210 alors هو l'écart global هو 450 l'écart global هو 450 دابا نديروا l'analyse entre 3 écarts اللي مطلوب منا l'écart sur quantité كيبقى le même هنا l'écart sur prix هو la variation des prix 0.5 fois la variation du prix fois la quantité préétablie في الاول في الدوز écarts درنا réel la quantité réelle دابا غنديروا la quantité préétablie اللي هي 360 يساوي 0.5 fois 360 دابا l'écart sur écart اللي هو l'écart résiduel هو la variation du quantité fois la variation du prix 60 fois 0.5 يساوي 60 fois 0.5 l'écart global هو la variation de l'écart sur quantité plus l'écart sur prix plus l'écart sur écart اللي هو l'écart résiduel كيعطيني 450 alors سالينا l'écart sur matière première نتلاقاو في الفيديو الجاي باش نكالكوليو l'écart sur main d'œuvre direct ومن بعد l'écart sur charge indirecte